وما خلاهمش يربطوا البقرة يا اخواني الكرام. الضروبه ما حملاتش العجل، ما بغاتوش يلقحها. غندخلو دابا ونخرجوا عجل اخر. ديك المرة كانت وقفات الضروبه وخرجنا العجل الطالياني وما خلاتوش يلقحها، تلقحت وما شدتش. ودابا العجوله اللي كان مربوطة حداها هي كتنقز عليهم باغا تلقح منهم، وحنا حبسناه وهذا ابدا ما حملاتوش. صافي حيد اخويا محمد، حيد العجل الطالياني صافي. ما المهم راه الخبار في راسك. شد عزيز شد، ها هو غيطردق لنا. حيد ما حملاتوش تاوم بروفيكسي تاو. لا ما صافي، ما داكشي قبول سمعتي. راه كنهضروا بصح اخواني الكرام، ما ضاحكينش. راه ما خلاتوش يلقح، ما بغاتوش ضروبه، ما بغاتش عجل طالياني. ها هو، ها العجل الطالياني، ها الضروبه ما خلاتوش يلقحها. دابا شوف هي فيها المنزلة وواقفه déjà دارتها معاه وقلنا لا حاجة كره الضروبه بردات كره شي حاجة ماشي هذيك. المرة الثانية دابا وقفات، هي كتقلب العجوله، طلقنا معاها ما حملاتوش، ما بغاتش توقف حداها، كتجري جريه وحده. ربطناها ثاني ما قبلاتوش والو، ما قبلاتوش. غنخرجوا عجل اخر ويكون خير ان شاء الله. هادشي اللي كيطرا في البهيم، حنا كنبارطاجيو باش الناس لو وقع معاهم يعرفوا يتعاملوا معاه. والو ما بغاتوش، غنشوفوا عجل اخر نطلقوا دابا. العجل الطالياني ما تيسرش الامور، غنخرجوا القبيح. الا كيف ما شفتوا اخواني الكرام، الضروبه على برا فايته والده ولده وحده. العجل الطالياني جوج مرات كتوقف وما كتبغيش تلقح به، هي ما كتبغيش والو، واخا تكتفها. دابا العجل الطالياني ولا ورقة محروقة صافي ما خدامش. العجل القبيح قبيح، شي قباحه كتوصل ماليه ما خدامش. العجل الاحمر زين، ولكن حنا باغا نخيط الحليب، باغا نخيط اللحم. العجل اليتيم عنده مشاكل اجتماعية وعاطفيه. ها انتم شفتوا موضوع باين كيزوك عا بوحدو صافي. انت ما دوا معاك حتشوف انت عاش تقونتك وارتاح مع راساتك. هاد العجل كان مقصح من رجلو، ولكن راه صح، حنا نشوفو. هاد العجل 640 كيلو ولا 660 كيلو ما نبرزطوهاش، ما نبرزطوهاش. الفريدو غلاط بزاف وقول لا تباع، يعني ما نبرزطوش. سمعت زعما كينقص، زعما رانا باقي في اللياقة ديالي، زعما كينقص، زعما راه باقي الفانت. وراك سمنتي صافي صافي صافي. غادي نخرجوا هاد العجل هذا الاول اللي لقحنا به اول ضروبه، ياك. ها العجل سالي يجي يدخل لبلاصتو.